السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازي حضراتكم؟ معاكم النهاردة في حلقة جديدة من برنامجكم وقناتكم الزيتونة الطبية. السؤال بتاع حلقة النهاردة عن الكحة التي لا تختفي بالعلاج ولا تتحسن، والسبب في ده غالبا بيكون عدوى متكررة للجهاز التنفسي لم يتم علاجها بصورة كاملة. نبدأ كلامنا بالصلاة على سيدنا رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا رسول الله. العدوى المتكررة للجهاز التنفسي بتؤدي لتضييق الممرات في الجهاز التنفسي أو الحويصلات الهوائية. بتكون النتيجة حدوث تحسس زيادة في هذه الحويصلات اللي احنا بنسميه بدايات الأزمة. طيب نتيجة الكلام ده، الضيق ده بيخلي كرات الدم البيضاء بتفرز مواد بتزود الضيق ده في الجهاز التنفسي. بتكون النتيجة ان المريض ده عنده تحسس زائد جدا لأي مادة يشمها: تراب منزل، عطور، عفرة، أعزك الله، لو شغال في مصنع نسيج، لو شم هواء بارد الصباح والهواء البارد تحديدا بيزود الضيق ده أكتر. كل دي حاجات بتؤدي لزيادة ضيق الممرات الهوائية في الجهاز التنفسي، وده اللي بيخلي الكحة لا تستجيب لهذه الأدوية المعتادة من طارد ومذيب بلغم أو مثبط سعال لو كانت الكحة جافة. طيب الحل في هذه الحالات، الحل يا فندم ان احنا نتوجه فورا لطبيب جهاز تنفسي، آه، يعني هيستخدم الجهاز ويعرف اصلا احنا عندنا ازمه، ولو عندنا هتبقى من النوع الكام، ولا عندنا تحسس عالي شويه للجهاز التنفسي، وبيتم العلاج حسب الحاله ودرجتها. لكن في الغالب يعني بنستخدم دايما ماده المونتيلو كاست 10 مللي جرام، وبناخدها مره يومين لمده 14 يوم. معاها دايما مذيب وطارد بلغم لو الكحه فيها بلغم، ومعاها مثبط سعال لو الكحه جافه، وبنستمر على هذه الحاله فتره ليست بقليله، بنتكلم في 14 يوم. والحالة دي بيتم علاجها بهذه الأدوية وبتستخدمها مدة 14 يوم. ومن الممكن طبعا لو هي وصلت لأزمة شديدة، أوقات الدكتور بيستعين ببخات الكورتيزون أو أوقات الكورتيزون اللي بالفم حسب درجة الحالة، وبتتكرر كم مرة في الأسبوع، فبيحدد هي مايلد ولا مودريت ولا سيفير، وبيبدأ ينظم بروتوكول العلاج على أساس إنها أزمة. الأزمة ميزتها إنها ريفرسبل، يعني عكسية، يعني ممكن المريض يخف منها وتختفي تماما، على عكس إن أنا لو سبت الحالة بتتحول لحاجة اسمها سي أو بي دي أو الكرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، والحالة دي بتبقى دائما irreversible أو غير منعكسة بالعلاج، وبيظل المريض ياخد العلاج بقية عمره. أتمنى أكون أفدتكم وما أطولش عليكم. لا تنسونا من مساعدتكم، وصدقكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.